إحدى الطالبات أرسلت لي تمارين راح نحل منها تمرينين. تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. التمرين الأول، حل الجملة x زائد y يساوي 70، 2x زائد 4y يساوي 180. كيف بدي أحل هاي الجملة؟ أول شي خليني قسم المعادلة الثانية على 2، لأنه هذا عدد زوجي وهون عدد زوجي وهون عدد زوجي. تمام. طيب المعادلة الأولى راح أخليها مثل ما هي، نركز مثل ما هي. المعادلة الثانية قسم الأطراف على 2، يعني بدي أقسم هذا على 2 وهذا على 2 وهذا على 2. لما بدي أقسم راح أقسم كل الأطراف، الطرف هاد والطرف هاد. تمام. طيب إذا الطرف هذا قسمته على 2 لازم موزع، لأنه في زائد، بقسم هون على 2 وهون على 2. شو بتصير المعادلة؟ بصير عندي x زائد 2y شو بيساوي؟ نص 180، 90. تمام. طيب هلا بنسمي هي 1 وبنسمي هي 2. طيب راح أطرح 2 من 1، راح أطرح بطرح 2 من 1، اكتبوها بطرح 2 من 1. شو بيعطيني؟ هلا شو راح هون راح يصير في ناقص للمعادلة هي. تمام. طيب x ناقص x 0، ما بيلزم نكتبها، 0. و2y ناقص y هي y صح؟ تساوي 90 ناقص 70 هي 20. هي طلعت عندي ال y. ممتاز. الأول ما بدي أعوض، عوض بتطلع عندي ال x، بعوض في المعادلة 1، نعوض في 1 نجد. طيب عندي x، x زائد ال y كم قيمتها؟ 20 صح؟ تساوي 70. هذا يؤدي إنه ال x كم تساوي؟ 70 ناقص 20 كم يساوي؟ 50. تمام. طيب هذا الطلب الأول أو التمرين الأول، طلعت عندي ال x كم؟ ال x طلعت 50 وال y كم؟ 20. طيب حلينا الجملة. طيب الطلب الثاني، يوجد في موقف للسيارات دراجات نارية وسيارات أجرة عددها الإجمالي 70، والعدد الإجمالي عجلاتها 180. المطلوب ما هو عدد السيارات وعدد الدراجات النارية. طيب هون بدي أفرض، يعني أنا ما عندي لا عدد الدراجات النارية ولا سيارات الأجرة، ومو حاط لي لا x ولا y. طيب أنا راح أفرض، نفرض إن الطلب هو طالب مني ما هو عدد السيارات، نقول نفرض عدد السيارات x. تمام، x، ونفرض عدد الدراجات y. طيب ننتبه هون، إذا أنا فرضت عدد الدراجات y وعدد السيارات x، معناته x زائد y، لأنه هو حكالي إنه عددها الإجمالي كم؟ عددها الإجمالي 70. تمام. طيب عددها الإجمالي 70، معناته x زائد y يساوي 70. طيب هون أنا ال x لمين فرضتها؟ وحكالي إنه والعدد الإجمالي لعجلاتها 180، لعجلاتها. السيارة إلها 4 عجلات والدراجة النارية إلها 2، معناته أنا الدراجات يعني ال y راح أضربه 2، والسيارات اللي هي x نضربها ب4، معناته 4 x زائد 2y كم يساوي؟ 180. تمام. طيب هلا هي شو بتلاحظوا تختلف عن هي؟ وين راحت هي؟ شو بتختلف عنها؟ هذه تختلف انه ال4 صارت لل y وليس لل x، صارت ال4 لل x وليست لل y، عفوا صارت ال4 لل x وليست لل y، معناته راح يطلع الناتج ال x تساوي، ال x تساوي عكس اللي هون طلع عندي ال X 50، معناته هلا تطلع عندي ال Y 50. تمام، ال Y 50، ال Y تساوي 50 وال X كم؟ 20. تمام، يعني العكس بدون ما أحلها. عفوا هون عندي 180 مو 18، 180.